لا تفوتوا هذه الرحلة المثيرة، حيث سنتنقل خلال الأزمنة مستعرضين تلك اللحظات الفارقة التي صاغت التاريخ. سنستعرض سوياً كيف ازدهرت الحضارة الإسلامية في بغداد خلال الخلافة العباسية، وكيف كانت دار الحكمة هناك مصدراً لإشعال شرارة الإبداع والتفوق. العصور الذهبية في الإسلام التي امتدت من القرن الثامن إلى الرابع عشر تمثل ذروة التحقيق الفكري والإنجاز الثقافي ضمن الحضارة الإسلامية. شهدت هذه الفترة ارتفاعاً محورياً في مجالات متعددة، بما في ذلك العلوم والطب والرياضيات والفلسفة والهندسة المعمارية، مما خلف إرثاً دائماً سيؤثر بشكل كبير على مسار تاريخ الإنسان. كانت البيئة الفكرية المزدهرة التي خلقها العلماء الإسلاميين مركزة في هذه الفترة. في سياق الخلافة العباسية ظهرت دار الحكمة في بغداد كمصباح للعلم. هنا اشتغل العلماء في المهمة الضخمة لترجمة والحفاظ على النصوص الكلاسيكية من مصادر ثقافية متنوعة مثل اليونانية والرومانية والفارسية والهندية. هذا الجهد العلمي لم يحمي فقط المعرفة القديمة، بل أصبح مجمعاً للابتكار ووضع الأسس للنهضة في أوروبا قرونا لاحقة. في مجال العلوم شهدت العصور الذهبية للإسلام مساهمات رائدة أسهمت في تقدم فهم العالم الطبيعي. شخصيات مثل ابن سينا المعروف في الغرب باسم ابن سينا قادت خطوات هامة في مجال الطب، حيث أنتجت كتاب الطب، موسوعة طبية شاملة ومؤثرة. كانت الدراسة المنهجية لتشريح الجسم وعلم الأدوية والممارسات الطبية خلال هذه الفترة لها تأثير عميق على التقاليد الطبية الإسلامية والغربية على حد سواء. ازدهرت الرياضيات بفضل شخصيات بارزة مثل الخوارزمي، الذي عمل على تقديم مفاهيم رياضية جديدة ووضع الأسس لتطوير الرموز الجبرية. ثورة نقل الأرقام العربية إلى الغرب غيرت الرموز الرياضية وسهلت الحسابات المعقدة، وأصبحت أساساً لأنظمة الرياضيات الحديثة. شهدت الفلسفة نهضة، حيث انخرط علماء الإسلام في تركيب التقاليد الفلسفية اليونانية، خاصة أعمال أرسطو مع الفكر الإسلامي. لعب ابن رشد المعروف في الغرب باسم ابن روشد دوراً حيوياً في هذا الجهد، حيث ساهم في تحقيق توازن بين العقل والإيمان. تأثرت التطورات الفلسفية خلال هذه الفترة ليس فقط بالتقاليد الفكرية الإسلامية، ولكن أيضاً وضعت المرحلة لحركات فلسفية لاحقة في أوروبا. بلغت الهندسة المعمارية الإسلامية ذروتها خلال العصور الذهبية، حيث برزت هياكل مدهشة تجمع بين أنماط هندسية معقدة والخط الديواني والهندسة المبتكرة. القبة الصخرية في القدس، والحمراء في إسبانيا، والجامع الكبير في قرطبة هي شهادات دائمة للبراعة الفنية والهندسية للحضارة الإسلامية. فوق حدودها الزمنية، خلفت العصور الذهبية للإسلام بصمة لا تمحى على حضارة الإنسان. أصبحت المعرفة التي تم تجميعها وتطويرها خلال هذه الفترة حافزاً لنهضة أوروبية، حيث أشعلت اهتماماً جديداً بالتعلم الكلاسيكي، وفتحت الباب أمام التحولات العلمية. لا تمثل مجرد صفحة في كتاب التاريخ، بل هي قصة حية نرويها سوياً. ترقبوا الإلهام والإثارة، فالمزيد من الأسرار والتحولات تنتظركم. لنبدأ رحلة جديدة ممتعة سوياً، فالتاريخ ينتظر ليروي لنا حكايته.